ما بغاش نمشي غنضرب ديك الكارطون، ما بغاش نمشي، كنصحك ما نضربش. المهم ولكن هاني. المهم هاد القناة غنديرو فيها ال reaction، ومرة مرة غادي نقدموا لكم. السلام عليكم الدراري والدريات، هاني عليكم بخير، نتمنى تكونوا كاملين في احسن الاحوال. المهم نعرفكم على راسي، انا محمد، كنقدم محتوى ديال ال reaction على الفيديوهات، كنحط النقاط على الحروف، كلشي كنفضحو انا في ال reaction، الزوينة والخايبه كنديرها في ال reaction، ما عنديش مشكل انايا. وكانت عندي قناة اللي تبارك الله وصلنا شي 4000 متابع في ظرف شي شهرين، وبنادم ما حملنيش ولا كيسينيالي لي القناه، كيكتب لي شي كومونتيرات خايبين حتى مشات لي القناه. ولكن هاني، بحدك عياش كتنفس، عمرك توقف ولا شي حاجه، عمرك توقف في بلاصتك، ديما كمل. الحياة ما وفاها حتى واحد، كمل راسك، تقاتل، طيح ونوض وطيح ونوض وطيح ونوض حتى توصل للقمه ان شاء الله. المهم هاد القناة حتى هي غندير فيها ال reaction عاوتاني في الضمومه، غنعاود ندير reaction، ما عنديش مشكل. وانا كندير reaction بحال هكا ما كنبينش وجهي، ولكن من هنا للفوق كنظن واحد النسبة غنولي نبين وجهي. المهم نتوما عليكم تشاركوا لنا الفيديو مع شي صاحبك، فهمتي، قول له يتعاون معنا بواحد المتابعة، انت ديرنا like، اشتراك، باش اول فيديو يتلاح ديال ال reaction يوصلك انت. سير صاحبي، واحد خويا صغير سبحان الله، حتى كنبغي ندير شي حاجة عاد كيجي داخل، كيبغي حتى هو كيدير راسو ما فراسوش بالله، قلت له بالله انا باغي نصور ولا شي حاجة، كيجي داخل زعما بغى يهز شي حاجة ولا البراشير فيهم شي فعال ديال العصا، كيعصبني انا بحال هكا. سير انا كنديرو فيديو، ما بغاش نمشي غنضرب ديك الكارطون، خليني نكمل. انا راه كنبين كلشي، الاعصاب ديالي كنبين كي داير في الواقع وكي داير في المواقع، ما كنخبع حتى حاجة. وراسو قاصح وما كيبغيش يسمع. دابا كان نهز شي حاجة غنضربو بها غيمشي عاوتاني يبقى بحال هكا النهار. سير غيرها، ما بغاش تمشي دابا، ما بغاش تمشي ياك، ما بغاش تمشي ياك، ما بغاش تمشي، راه غنضرب واحد الصندالة حدايا غنضرب وغنجيبها له في راسو KO technique، ما بقاش يهز الراس، ولكن غيجبد لي المشاكل مع الدار. دابا ضربو هادي شنو غيوقع لي؟ شنو في نظرك ما يوقع لي؟ شوف واحد الكتابة هنا، شوف دابا ضربو هادي، شوفوا شوية دي قداش وهي قداش، غضربو غادي تغيبو، غتصيفطو غيبوبة، ما بغاش يسمع يمشي بحالو. غنحسب حتى 3، 1 2، هذا كيهبط، 2 3، مبغاش يمشي، كنصحك ما نضربش. شوف حتى تصيفط عاد هرب باروش. واخا ما عنديش حتى حد يدمك حتى يقول لي دير ليا معاك. واخا المهم نتمنى ديروا لنا هاد البروش، عصبني شحفني والله الا سخرت، شوف عرفت كيفاش للاسف ما عندنا ما نديرو، هذه هي الحياة. المهم كثرت عليكم داك المهم، ولكن هاني. المهم هاد القناة غنديرو فيها ال reaction، ومرة مرة غادي نقدموا لكم تحديات، يا ديالي انا يا نديرو لخويا. المهم واحد فينا غيدير التحدي، ونتمنى تدعموني دعموني دعموني دعموني، نكملوا عاوتاني واحد 1000 مشترك. المهم باش الفيديو الاول انت الاول غتشوفو ولا انت الاولى غتشوفيه، وشي تعليق بالطبع، شي like. او او صح ليكم انا او او او, أو. كتمشي لي الهضرة. او تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله يعاونكم.